قول لي صحيح الله اداك. عليك الله بس عارف اقطع من حتة كويسة عشان ما ارسل لك ناس يقطعوا لك صفحتك في راسك. شايل مقص ومشتكي كل يوم شابكني انا ما قادر اقطع من وين، مقصي بقى ميت، الرطوبة ضربته، انا داير اقطع واي واي اهان لي انا اقطع. ارفعوا راسكم ده فوق. انا عثمان زنون. قلة ادب كده بس، فهم لاي وهم، فهم لاي وهم في البلد دي، ولا راجل زول يغترنا بالمناسبة. شنو تمجد نفسك؟ ده حقي امجدها كيف يعني؟ وكل يوم انا تاني شفته دق في الاحزاب دي بس، شفته دق تاني في الاحزاب دي بس، ودق بحقه واتحداهم يردوا عليه. ارفعوا راسكم ده فوق يا فارات. دايركم تعرفوا حاجة يا فارات، هسه الحكومة كلها قايمة على الشحده، وللاسف الشحده ذاتها ما عارفين تشحدوا صح. وانا ما داير اتلفظ في ال live ده، يعني البطالة دي ما بتعرفوا ليها، عشان تبقوا باطلين وتشحدوا ما بتعرفوا تشحدوا صح. اي مرة بتدي بورا راجلها ممكن اطلقها. امريكا راسمالية، السعودية ماسكاها امريكا من عقال اللي بيوجعها، تديك كيف؟ الامارات ماسكاها تديك كيف؟ ما بتديك، ما بتديك، تودي لها وتحرسها وما تديك، تمشي تنوم جنبها في اليمن وتحرسها وما تديك ولا ريال، توديك البحر تجيبك عطشان. فهمت ولا ما فهمت؟ دي سياسة يا فارات. عرفت أنا قلت لكم فارات ليه؟ يا فارات. اشرب الليلة مويه، اشرب بالجركانة، بحقي، بحقي يا غوش، بحقي يا فارات، بحقي اشرب، اتجدع، انبز، افتح، اخلف كراعي في صلع برهان، اخدها في دقن الصادق علي، بحقي، بحقي. منو شفتوا قلة الادب الزمان ديك؟ حنرجع لاقع منها. انتوا عالم ما بتجي الا بالصوت، انتوا عالم ما بتجي الا بالشلوت. ها؟ اعمل الدايرو. انتوا منو؟ انتوا منو؟ سؤال ده للاحزاب السياسية بتاعتكم والجداد بتاعها. انتوا منو؟ انا عثمان زنون. انتوا منو؟ انا عثمان زنون. الزول الزمان قال انا سيد السياسة في البلد دي وسيد اي حاجة في البلد دي. اشرب، اعمل الدايرو. انتوا منو؟ انتوا شنو؟ ورونا انتوا منو؟ كذبكم شنو؟ فهمكم شنو؟ اي جداد تجي حايمه وان دعا الامر احذر نفسه ذاته. اي جداد حايمه نحذرها. مشكلة يعني احنا ليه نبقى طيبين ذاته؟ نفتح التعليقات ونتنبز ونتردم ويقول لك اقطع وشك وتسمع لهم وتديهم فرصة. كفاية كفاية، صفحتي حقتي عشان تعرفوا انه زنون ده ملكة ومقطعة وسيدة. اخوانا ما سف الدروس ده معوق يا اخ. صفت شنو؟ انا كان سافي، هم صفوا قروشكم، الكيزان صفوا قروشكم، الناس اللي بيقولوا سفه سفه ما سفه، ما سفه. والكيزان صفوكم 30 سنة وديل هسه سافينكم في سنة ما يعادل 30 سنة. بقد علينا حتى لو كنت سافي ذاته. انا ما قاعد اسيف، انا قاعد اسيف بالماس وصعود. ربنا يكرمكم ويهديكم. جردل حلا غيره انت والناس اللي معك. نحن شفاتة ولاد قلبة، نحن الواقع علينا، نحن اللي بنعرف نشتغل نعزف على الاوتار بتاعت السياسة. يا فارات يا نياوات بيكو. انا ما ادقس لي في حتة وطوالي بتذكر بتراجع، لانه بكون عارف دي لا المقص يشتغل هنا. عليك الله بس الفترة دي ريحني، حط اخوك ذاته عيان وحالته بالبلا، فالفينا مكفينا. عليك الله بس لما تقطع عديل كده انا بترجاك قدام الناس. عليك الله لما تقطع ما تقعد تقطع الحتات اللي بتقرص بها شديد دي. انا ما ناقص يا زول، انا ما بيفرق معي القرص، لكن شنو يعني في حتات زي ما قلت لك فيها حتات كده هنا انت براك وكراك عارفها، فشنو شيلها وديها يعني. انت قرص بجاي وقرص بجاي، ما كله تحصل على اخوك بجاي، الموضوع ما خطير. تمام.